البنات، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. يلا، كيف لقيتوني جيت من الخدمه قلت شنو غندير العشاء. قلت اليوم نشارك معكم العشيوه ديالنا. قلت غادا ندير طويجين ديال الخضيره، وهذا نوجدوه هو الاول بما نقضي شغالاتي الاخرين، وقلت نشاركه معكم وانتم معنا. شوفوا الطريقه ديالي انا اللي كندير. هذه راه الطريقه، يعني راه كل واحد كيفاش كينصب الطاجين ديالو. غير بغيت نشارك معكم هاد العشيوه ديالنا. غادي عندي طاجين هذا ديال الطين، غنفرش ليه بالصيلات. هكا بصيلات هكا دواور غنديرهم لتحت. دايره غير شويه خيزو. هنا الطاجين عندي غير ديال جوج، غير انا والزوج ديالي، ما عندناش بزاف ديال الناس. كاينه البنيه ولكن قليل، فكتبقى تتعشى كتنعس قبل، يعني ما كنكثرش بزاف. كنفرش ليهم هادو تحت وغندوز. انا راه ما كنقليش الطاجين، ما كنديرش ليه، كندير ليه هاد الطريقه صراحه هي المعتمده عندي دائما، كنديرها في الطاجين هكا. غندير هاد الدجاج كيبقى على حساب عدد افراد. قلت لكم حنا غير جوج تقريبا. غنحاول هكا نفلحو بالموس غير باش تدخل مع هذيك الحشوه ديالو. عندي هنا تومه محكوكه وقزبر ومعدنوس شويه مبردين، غادي نضيفهم. وغادي ندوز دابا ندير التوابل ديالنا. عندي هنا الابزار، عندي هذا خرق ومعق، عندي سكينجبير، هنا مليحه، ندير واحد شويه هكا ديال التحميره. وغندير هذاك الزيت. انا تقريبا هنا راه غادا نخدم غير بيديا. صافي، وكنخلطوا هاد العطريه هكا ديالنا. صافي، كنحاول هكا نحركها غير مع الدجاج باش تدخل فيه. انا كنديرها بحال هكا غير باش الدجاج حتى هو يتعطر لينا مزيان. صافي، وكندير الدجاج ديالنا هكا في الطاجين. صافي، غندير ليه هكا البطاطا. هاد الطريقه ديال الدجاج كتخلي الدجاج يجي منسم بالعطريه، ما كيجيش يعني غير ملي كديريها من الفوق. انا ديما كندير ليها الطريقه، كيجي فتي وداخله فيه العطريه وشاربها مزيان. قلت لكم الخضره راه لي متوفر عندكم. انا راه حنت من عشاق البطاطس، راه عزيز عليا البطاطا، ما كنستغناش عليها في الاكل ديالي.
انا غنكتفي غير بهاد الخضره. وعندي هنا شويه ديال الجلبانه غادا نزيدها هكا من الفوق. على حساب 2 اشخاص راه ماشي بزاف. وبالنسبه لهاد العطريه اللي بقات غنحاول نضيف ليها تقريبا اقل من نص كاس ديال الماء. هاد الطاجين ديال الطير راه ما كيستهلكش الماء بزاف، تقريبا هذا هو القياس اللي غندير. راه ما كاينش بزاف ديال الماء، غير باش نسقي بيه من الفوق. صافي كنحركها مزيان. هكا العطريه ونحاول نوزعها فوق هاد الخضيره ديالنا. صافي الطاجين ديالنا واجد. دابا مبقى لينا غير نغطيه. شفتوا كيفاش كيجي؟ انا هنا درت فيه غير بطاطا بحدها وشويه جلبانه، فرشت ليه شويه خيزو من تحت وبصيله من تحت. صافي هذا هو الطاجين ديالنا، هذا هو العشيوه ديالنا انا والزوج ديالي. دابا غادي نشعل عليه البوطه نقاصها بالمهل. ما حنا الطاجين ما كيبغيش الافيه مجهده باش ما يتحرقش وباش ما يشدش من تحت ويطيب على خاطرو، ما فيش حتى الماء بزاف. نقص عليه ودابا نمشي نقضي شغالاتي. ما يجي فيني يوصل قد العشاء حتى يكون الطويجين ديالنا موجود وبصحه والراحه. انتم البنات من بعد ما رديت الطويجين ديالي طيب غندوز نحضر معكم واحد العصير. هذا العصير راه كيجي منعش اقتصادي وغيغير لكم مذاق ديال العصيرات اللي كتستعملوا ديما بالحليب ولا بالليمون. غادي نحتاجوا فيه حامضه وحده وجوج تفاحات ودانون ديال البنان. هذا العصير بصراحه يعني المذاق ديالو مغاير تماما العصائر الاخرين. غادي نشدو دابا هاد الحامضه، غادي نقيوها هكا دوائر. نحاولوا نقطعوا دوائر ونحيدوا منها هذاك العصف ديال الحامض، داك العظم اللي كاين. ها هو البنات من بعد ما قطعت دوائر وحيدت لي هكا العصف غادي نحاول نقطعه هكا. هذاك العصف راه كيجي مار الا بقى ما خصوش يبقى. غنقطعو دابا بالشور ديالو. ها هي كانت شي وحيده ما شفتهاش. دابا هذا غنديرو في مولينيكس. حامضه وحده غنديرها في مولينيكس وغدا نضيف ليها نصف لتر من الماء. هذا عندي راه كيهز هاد الكويس نصف لتر من الماء. غنطحن فيها هاد الحامض ونرجعو مع بعض. هاد العصير ديالنا ملي طحنا هذاك الحامضه مع نصف لتر ديال الماء غنديرها هنا نصفيها.
دابا من بعد ما صفيت هذاك العصير قطعت هاد التفاحات هادو، كنحيد ليهم غير هذاك لا دوما دخلانين، كنخليهم بالقشور ديالهم. هادو راه جوج تفاحات غادي نديرهم مع هذاك العصير اللي عصرنا. بالنسبه للسنيده راه كيبقى كل واحد والاختيار ديالو، كاين اللي كيبغي يحلي بالسكر، كاين اللي كيبغي يدير العسل، كاين اللي كيبغي الحلاوه ناقصه، كاين اللي زايده. انا هنا تقريبا عندي شي 2 معالق ديال السنيده، وغنضيف هاد الدانون. دانون ديال البنان بصراحه كيتواتى مع هاد العصير، يعني مجربه بشي دانونات اخرين بالمرات ما كنلقاش، ولكن بصراحه ما كيعجبنيش بحال دانون ديال البنان. دابا بقى غير نضيفوا ليه نصف لتر ديال الماء واحد اخر، يعني نصف لتر في الاول ونصف لتر كنعاودو نطحنوا به، وغنديروه في مولينيكس يتطحن ونرجعوا مع بعض. ها هو البنات العصير ديالنا من بعد ما وجد راه كتخرج هاد القرعه، راه كتكون عامره غير شربات منها بنتي. شوفوا القوام ديالو فاش كيجي. بصراحه البنات هاد العصير راه مغاير العصائر الاخرى اللي ديجا مولفين كديروا، كيعطي واحد المذاق مختلف ومنعش بصراحه. يعني انا بعدا كيعجبني هاد العصير بزاف، يعني كنديرو بزاف. انا غير هاد الايامات في الحال بارد شويه كنقصوا من العصائر، ولكن في الصيف كنستهلكو بزاف. ودابا غير قلت مع الفتره ديال الحامض موجوده، هذه هي الفتره ديالو نستغلوه في هاد بحال العواصير ولا شي حاجه بحال هكا، يعني نستغلوا الفتره اللي الحامض فيها موجود. ايوا البنات هاد الطويجين ديالنا حتى هو راه وجد. هاد العشيوه ديالنا عشيوه ديال الناس دراوش، يعني قلت اليوم نشاركها معكم، ونتمنى يعجبكم هاد الفيديو. ما تنسوناش بالاشتراك وبالتعاليق ديالكم وبالتساؤلات ديالكم. مرحبا على الراس والعين. شكرا لكم، الى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله.